الفيلم ديالنا كيبدا في واحد الغرفة مسدودة اللي كانوا فيها غير 8 ديال البلايص، وكل بلاصة كيجلس فيها مترشح ومترشحه، وكان فيها واحد ال chrono اللي كيشوفوا منه الوقت، وواحد الزجاج اللي كانوا كيشوفوا فيه التحركات ديال المترشح، وكل بلاصة كاتبين فيها السمية ديال كل مترشح. هنا يتحل الباب ديال الغرفة وهما يبداو المترشحين داخلين باش كل واحد يريح في البلاصة ديالو، وكانت قدامه الورقة ديال الامتحان اللي كانت بيضاء وقلم. هنا يدخل واحد الحارس واللي كان هاز معاه واحد السلاح، وهو يدخل عليهم مراقب وهو يقول لهم الا نجحتوا في هذا الامتحان غادي تكونوا من احسن الناس اللي كاينين في هذا المجتمع. هو يقول لهم باللي الشركة عارفه المعاناة ديال كل واحد اللي دوزها باش يوصل لهاد البلاصة، ولكن المشكل اللي كاين في هذا الامتحان هو انه يقدر ينجح غير واحد. هو يقول لهم ركزوا معايا مزيان في الهضرة اللي غادي نقول لكم، حيت ما غاديش نعاودها جوج مرات. وهو يبدا يقول لهم القوانين اللي خاصهم يطبقوها في الامتحان، وفي الورقة اللي عطيناكم كاين غير سؤال واحد، واللي جاوب عليه مبروك عليه الخدمة الجديدة، واللي هضر معايا اولا مع الحارس غادي نلغيوه من هذا الامتحان، ولا شي واحد خدا الورقة ديال صاحبو حتى هو غادي يتلغى. هنا المراقب بقى كيدوي معاهم وهو يقول لهم باللي عندكم غير 80 دقيقة. وفاش كمل الهضرة ديالو قال لهم اللي عنده شي سؤال يسولني قبل ما نمشي، وملي شاف حتى شي واحد ما سولو مشى بحالو. وفاش خرج المراقب كل واحد شد الورقة ديالو وهو يبدا يقلب فيها، وهما يتفاجئوا باللي ما مكتوب فيها حتى شي حاجة. هنا ما عرفوش شنو غادي يديروا، وهما يبداو يشوفوا بعضياتهم. وهنا كنلاحظوا في هذيك القاعة واحد الكاميرات هي اللي كانوا كيراقبوهم بها. هنا واحد المترشحه سخن على راسها وهي تبدا تكتب في هذيك الورقة، وهي تكتب لهم باللي هي تستاهل هذه الخدمة حيت ضربات واحد المسافة كبيرة باش توصل لها. هنا داك الحارس اللي كان حاضيهم مشى عندها ويخرجها حيت خالفات القانون، حيت كتبات في الورقة ديال الامتحان. هنا ناض واحد المترشح ويقول لهم خاصنا نتعاونوا باش نقدروا نلقاو هذا السؤال، وماشي بالضرورة خاصنا نعرفوا بعضيات، حنا جينا هنا باش نتعاونوا. وهو يبدا يسمي كل واحد على حساب وجهه، black و bronto و dark، ويقول لهم انا السمية ديالي white. white وينوض من بلاصتو وهو يبدا يتحرك في ديك القاعة عادي، ويقول لهم باللي خاصنا نتحركوا وندووا مع بعضياتنا حيت كاع ما ذاكرين هادشي في القوانين. هنا بدا كل واحد كيفكر في السؤال كيفاش كان غادي يكون. هنا قالت لهم bronto ان السؤال مكتوب بالستيل، يعني خاصو شي ضوء مجهد باش يقدر يبان لينا. هنا المترشحين كاملين بداو كيشوفوا واحد البولات اللي كانوا في ديك الغرفة اللي هما فيها، وهنا ناض كل واحد فيهم وهو يبدا يدوز الورقة ديالو على هذوك الضوء، وممكن يبان لهم شي حاجة ممكن لا، ولكن ما بان لهم والو. هنا dark قال لهم باللي راه كاينين واحد البولات اخرين ديال الطوارئ، وباش نقدروا نخدموهم خاصنا نخدموا بعدا هذاك الجهاز ديال الطوارئ. هنا كل واحد فيهم هز واحد الكرسي وهو يبدا يهرس في دوك البولات، وفاش داز عليهم كاملين شعل واحد الضوء زرق. هو يشد الورقة ديالو وهو يبدا يدوزها على هذيك البوله الزرقاء، ولكن ما لقى والو. ولكن هنا اكتشف انه كاين واحد ضوء اخر، وفاش هرسوا دوك البولات الزرقين شعل واحد الضوء احمر. وهنايا بالتحديد كل واحد فيهم هز الورقة ديالو عاوتاني وهو يمشي لهذاك الضوء باش يقدر يشوف السؤال، ولكن ما لقاش. هنا هما يشوفوا في هذاك ال chrono اللي عندهم، هما يلقاو باللي كانت باقا لهم غير 60 دقيقة. هما يلقاو ان هذيك الورقة ديال المترشحه اللي تقسات كانت مازال كاين. هو شد هذيك الورقة ديال هذيك المترشحه وهو يبدا يخربق فيها، ممكن ان السؤال يكون تحت هذيك الورقة، ولكن ما بان والو. white هنا قال لهم ان مولين هاد الشركة لاباس عليهم، وهما جالسين مورا هاد الشاشة وكيشوفوا في التحركات ديالنا، وهكذا هما غير كيلعبوا بالاعصاب ديالنا. هنايا bronto قالت لي انت غير كتخربق، حيت الشاشة الكحله اللي قدامنا كاينين موراها غير المراقبين، حيت هما اللي حاضيننا. هنا قال لهم white واحد النهار كنت جالس في القهوة وشاد واحد journal كنقرا فيه، وانا نقرا انه واحد الشركة خاصة واحد الموظفين، ومالين الشركة قالوا في هذاك الاعلان ديالهم انهم كيصوبوا التقنيات الجديدة الصناعية. وهنا black قال لي انه طرا لي نفس ال plan اللي طرا لك بالضبط. واحد المترشح اللي كان لابس نضاضر ما كانش كيتسوق لهم كاع، حتى شوية قال لهم باللي راه طاحت عليه واحد الفكرة. جاو يسولوا قالوا له شنو هي هاد الفكرة، وهنا كاملين بداو كيتنمروا عليه وكيضحكوا عليه، وحتى شي واحد ما داها فيه. هنا bronto قالت لهم بانه جا واحد الفيروس وهو يقتل كاع الناس، وجات هاد الشركة باش تعالج هاد الفيروس، وهو يقدر واحد الطبيب اللي كان معاهم اختار واحد الدواء باش يقدروا يعالجوا به هاد الفيروس. وبحال هكذا هاد الشركة باعت بزاف ديال الدوايات وربحات بزاف ديال الفلوس، والقيمة ديال الشركة وصلت ل 5 مليون دولار. هنايا bronto مشات عند الحارس وهي تخشي يدها في جيبو لعلها تلقى شي حاجة، وهنا لقات عنده واحد البريكه، وهي تقول لهم باللي الا طاح الماء على الورقة ممكن اننا نشوفوا السؤال. هذاك خونا اللي كان لابس نضاضر مشى جهة الساعة وعاوتاني حتى شي واحد ما داها فيه، وكملوا في داكشي اللي كانوا كيديروا. هنايا bronto مشات باش دير العافية في البلاصة ديال ال clim، ولكن للاسف العافية اللي كانت في البريكه كانت قليله بزاف. هنايا white شد الورقة ديالها وهو يعطيها لها، وهنا شداتها وهي تشعل فيها العافية بلا ما تشوفها. وفاش دارتها ال clim هنا بدا كيدوز داك الماء، ولكن واخا جربوا الطريقة ما بان حتى شي حاجة. هنا bronto اكتشفت انها شعلات العافية في الورقة ديالها، ومع شاف الحارس شدها ويخرجها، وفاش بدات خارجه بقات كتعاير ف white حيت هو اللي تسبب لها في هذا المشكل. هنا black ما عجبوش الحال وهو يقول لي علاش درتي هذا التصرف، ويقول لي انا درت بحال هكذا باش نقدر نسهل عليكم النجاح. وهنا كيتصدموا كاملين ان الضوء ديال ديك الغرفة اللي كانوا فيها طفى. هنا بقاو 5 دقائق وهما الضوء طافي عليهم، وملي جاو يكتشفوا لقاو ان الضوء كيشعل غير بالهضره. هنا white مشى عند هذاك خونا كان لابس نضاضر وهو يبدا يعصب فيه، وفاش هذاك الراجل تعصب قطع الورقة ديالو، وهو يجي عنده الحارس وهو. هو يخرجوا حيت خالف القانون. فاش كان خارج طاحوا ليه نضاضر، وهنا كاع المترشحين اللي بقاو كاملين كانوا معصبين من وايت، وهو يدوي معاهم بواحد البرودة ويقول لهم هادشي اللي كندير فيه للصالح ديالنا كاملين باش العدد ديالنا ينقص. هنايا بلاك عيا ما يصبر، ولكن فقد السيطرة في راسو وهو يضربو. هنايا وايت سخف وهو يشد الكرافطه ديالو وهو يربطو مع الكرسي، وكانت بقات لهم غير 30 دقيقة. هنايا بلاك طاحت عليه واحد الفكرة باش انه يخرجوا من هذيك الغرفة اللي هما فيها، باش بحال هكذا غادي يكون تقصى. ولكن بلوند حضراتو وهي تقول ليه ان المراقب قال ان اي واحد اختار انه يخرج بالارادة ديالو من هذيك الغرفة حتى هو غادي يتقصى. وهنايا بلاك قرر انه باش يخليه معاهم في هذيك الغرفة. هنايا وايت قال ليه انه باغي الدواء ديالو حيت انا مريض، وإلا كاع ما شربت هذاك الدواء غادي نبقى مغيب حتى نموت. هنايا بلاك بدا كيقلب في الجيوبه ديال وايت باش يقدر يلقى الدواء ديالو باش يعطيه ليه، ولكن ما لقاش عنده هذاك الدواء. هنايا دار قالت لهم بان هذا غير كيمثل علينا، وان هذا حاطينه معنا غير باش يوصل لهم الهضرة. هنايا براون بدا كيشك فيها وقال له انه كاينه واحد الحاجة كتسمى بعلم النفس العكسي، وهو يشدها ويربطها في الكرسي وهو يبقى يعذب فيها باش تقدر تعترف ليه بالحقيقة. وهي تقول ليه بلي انا كنت خدامه في هذه الشركة، ومن اللي عرف بلي كاينه خدمة احسن حتى هي دفعات باش دوز هذا الاختبار. هنايا براون ما تيقاش وهو يبقى يعذب فيها. هنايا براون كان باغي يصفيها لها بداك الجنب ديال الورقة اللي كان ماضي ديال بصح، وكان غادي يعمل لها عينها ويتراجع للهضره ديالو حيت عارفها ما كتكذبش عليه. هنايا واش بدا كيدوز من الدم بسبب المرض اللي كان عنده، وهنايا بداو كيقلبوا في بعضياتهم باش يقدروا يعرفوا شكون هو هذاك خونا اللي شفر الدواء ديال وايت، ولكن ما لقاو حتى شي حاجة. هنايا دارك مشات الخزانة ديال براون وهي تلقى باللي بصح هو اللي خبى ديك الحبة ديال وايت، ولكن براون رفض انهم يعطيو الدواء لوايت، وهنايا بقاو مضاربين على هذيك الحبة وهي طيح في القادوس. هنايا دارك مشات عند الكاميرا، وهنايا بدات كتطلب فيهم باش يقدروا يعاونوا وايت قبل ما يموت، ولكن بحال هكذا قدرات انها تخالف القانون وهما يطردوها من هذيك الغرفة. هنا بلوند جبدات هذيك الحبة بالفيليل ديال الشعر ديالها، ومن جداتها عطاتها لوايت باش تقدر تعطي. وهنا فاش فاق وايت سولو على السؤال اللي عرفتيه، هو يقول لهم باللي ما كاين حتى شي سؤال، وقال لهم بان الامتحان هو السؤال وحنا هما الاجوبة. وزيدون قال لنا المراقب انه اللي بقى فينا هو اللي غادي يربح. هنا واش كان قاصد الحارس باش يقدر ياخذ ليه السلاح ديالو، ولكن بلاك ملي شافو كيجري مشى هو يسابقو. وهنا بلاك قال ليه الا مشيتي حتى قربتي ليا غادي نتيري فيك، ولكن السلاح اللي كان عنده كان خاوي. هنايا وايت بدا كيهجم عليه ويطرا واحد المضاربة كبيرة بيناتهم. هنايا وايت شد واحد القلم وهو يضربو ليه في كتفو. هنايا وايت عرف ان هذاك السلاح كيخدم بالبصمه، وهنا يمشي عند الحارس وهو يتحكم ليه في يدو باش يقدر يصفيها لكاع المترشحين ويبقى غير هو. هنايا براون قال ليه انا خارج بخاطر بلا ما تقتلنا، وهذاك الشيء اللي دار مشى هو يخرج. واش خرج تقصى. هنا بلاك ما بغاش يستسلم وما بغاش يخرج. هنا بلوند قالت ليه حتى انا غادي نخرج، وهنا قبل ما تخرج تحكمات بالضوء بالصوت ديالها وهي تطفي. وهنا مع طفى الضوء بلاك هجم على وايت، ولكن وايت تيرا بهذاك الفردي وهي تجي القرطاسه في بلاك. هنايا بلوند كانت مازال ما خرجت من هذيك القاعة، وان هذيك الهضرة اللي قالت ليه غير قول باتو وصافي، وكان ديك الساعة الوقت سالا. هنايا وايت مشى عند المراقب وهو يبدا يدوي معاه ويقول ليه بلي انا هو اللي نجحت في هذا الاختبار وخاصكم تقبلوني. هنا جا الحارس عنده وهو يوريه الساعة ويقول ليه الوقت باللي راه مازال ما سالاش، وكانت باقا ليه 20 ثانية، وحتى هو تقصى حيت هذاك ال chrono اللي كانوا دايرين خسروا هذاك خونا اللي كان لابس نضيضرات، وفاش كان كيخسر فيه هما ما كانوش مسوقين ليه، وكان خلى هذاك ال chrono كتحرك بالزربه. هنايا بلوند خدات دوك النضاضر اللي طاحوا لهذاك خونا وشوية ديال الزجاج، ومشات باش دير واحد التجربة في الورقة ديالها. هنايا دخل على هذاك المراقب وهذاك خونا اللي خسر ال chrono، وهو يسول المراقب ويقول له شنو هو السؤال، ويقول لهم ان الاجابة هي لا، حيت السؤال سولو المراقب في الاول فاش قال لهم واش شي واحد عنده شي سؤال، فهاديك الساعة حتى شي واحد فيهم ما سولو. وهنا قال المراقب مبروك عليك حيت انت الوحيدة اللي قدرتي تجاوب على هذا السؤال. ويقول ليه بلوند بان انا ما بقيتش باغا هذه الوظيفة، وقالت لي بلي يمكن لي نخدم معكم غير طريقه واحدة هي الا جاوبتينا على هذه الاسئلة. ويقول لي شكون هو هذا خونا هذا اللي لابس نضاضر. وهنا قال هذاك المراقب ان هذا هو مول الشركة، ويقول لي واش الوظيفة مهمة لهاد باش يقدر يموت على شي واحد. جاوبو ويقول له شكون اللي قال لك مات. هنا بلوند مشات باش تشوف بلاك ويتفاجئ ويتلقى انه مازال عايش، ويقول لها المراقب ان هاد القرطاسه اللي ضرب بها هي احسن اكتشاف في هذا العالم، حيت كتقدر تجدد الخلايا بواحد السرعة كبيرة. ويقول لها ان هاد القرطاسه ماشي ديال الحرب، هذه هي واحد الاكتشاف اللي غادي تفيد الناس كاملين، ولهذا السبب بغات هاد الشركة شي واحد اللي خدم معاها خاصو شي درجه كبيرة ديال العلم والتحكم في النفس ديالو. وهنا بلوند مشات عند هذاك خونا اللي كان هو مول الشركة وتقول ليه باللي هي راه موافقة باش تخدم معاك. وهنا كيسالي الفيلم ديالنا بنجاح ديال واحد من 8 ديال المترشحين. فإلا عجبك هذا الفيلم يوتيوب كتقول ان هذا الفيلم هذا غادي يعجبك اكثر. تخيل معايا الا لقيت راسك في واحد الغرفة اللي كاملة مظلمة وكانوا معاك 50 واحد، وكل 2 دقائق كيموت واحد. في هذا الاختبار خاصهم يختاروا او لا غادي يتم الاختيار ديالو شكون هو الشخص اللي ما بين 50 واحد اللي غادي يقدر يخرج حي فيهم. هادشي اللي غادي تشوفوه في الفيلم ديال Circle. الا بغيتي تتفرج في الفيلم غادي نخليه لك هنايا او ممكن لك تكليك عليه من ال description. Guys، ciao ciao.